نهار جديد تاعنا. اليوم راني نفتحو بالورود، بالعربية يسموه النرجس. النرجس كان هذا يسموه الطفلة هكذا النرجس. انا وقتهم شبحوا به الطابله تاعنا. اليوم راح ندير معكم تريده، نوري لكم واش نديرو. قبل ما نبداو نصليو على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. عندي الدجاج، درت له شوية les épices، شوية فلفل كحل، شوية كركم. هادو les épices اللي ندير التريده. عندي كركم، عندي ملح، عندي شوية قرفه، شوية راس الحانوت، كزبر، عندي شوية الحر هذاك القناوه كيما نسموه. هذا نديرهم كاع على مرة هنايا. شوية بصل، قطعت البصل، قرعه، زروديه، فص تاع الثوم. هذا البصل نديرو دوك مع الدجاج يتقلى، ومن بعد القرعة واللفت هادو زروديه، ومن بعد كي يطيب شوية نديرهم. التريده هذه دوك ندير لها شوية الزيت، نخلطها بالزيت. كي نخلطها بالزيت نخليها تشرب شوية، ومن بعد نرشها بالماء، شوية زيت الزيتون قسم غرفة، ونزيد له قسم غرفة زيت الصونغو، نديرو يتقلى. انا خليته اعزائي المشاهدين يتقلى شوية، وعندي الحميصه ثاني ومن بعد نديرها، نخليه يتقلى شوية بالعقل ومن بعد نمرقو. نشارك معكم les épices تاع رمضان اعزائي المشاهدين. انا شريت الكركم هذا، شريته جديد، خيرت هذوك حبيبات العظمات هذوك تاع الكركم، رحاهم لي قيس 30,000. هو يقول كنا ب30,000 ولا ب20,000 باش يترحى مليح. وشريت ثاني كزبر، هاوليك شريت قيس رطل تاع كزبر. هاليك التريده تاعنا راهي تفور، دوك نحيها ندير لها شوية الماء. هاليك وجدت التريده تاعنا اعزائي المشاهدين، راني سقيتها، خرجت بنينه هايلة. نقدروا نديروها هذا deuxième plat في رمضان، كي نديرو الشربه نزيدو نديرو هذه خفيفة. ضفت معها شوية شلاضه betterave وشلاضه تاع الوراق. عطونا تعليقات، ديروا لي abonner، والشهيه طيبة، شهيتكم في الجنة، بقاو على خير.